Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. اليوم انا برا ال frame مشان اورجيكم look العرس. طبعا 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 كنا كثير غايبين لانه عم نعمل تحضيرات. اول شيء للعرس، ثاني شيء عندنا دراسة، ثالث شيء لسه عندنا كمان شيء 4 اعراس بهذا الشهر، فكله ضغط بضغط. فجاهزين تشوفوا ال look. اول شيء في silver خواتمي والاكسسوارات وكل شيء. ف الله Oh my god! دكتورة حلوة كمان، ما بصير هيك. Oh my god! اصور يا جماعة. Okay guys، كم تدفعي لي كمان؟ اضحك بزيادة. لا انت هيك خربتي، خلص باخذ الفلوس. لا خلاص. Okay يا جماعة، so هذا هو ال look لليوم. So هذا كان احد الوان ال dress code. على قد ما كان صعب نسوي على ال dress code، بس كان كثير كثير حلو، حسيت شيء غريب وما حدا سواه. So ال look عبارة عن هذا ال dress ال silver، بيجي هيك كله. Okay، so بتجي هاي بهاي الطريقة هيك مع هدول الكسرات، بعدين في هون شيء details هيك بسيطة، شوفوا قد ايه حلو. وبس الفستان طويل مع ال heels ال silver ابصر كم سنتي. وكمان شغلة. Okay، هاي ال bag كتير حلوة مع ال dress، حسيتها هيك مناسبة يعني، وبتبربق وبتلمع. ما علينا، في عنا هدول الاشياء اللي بتضل تلمع طول الوقت. اوه الميك اب، خلينا بس اول شي الميك اب. شوفوا قد ايه الميك اب حلو. هلا للشعر، بدي تشوفوا لي details الشعر. ماشي ماشي. Okay، اول شي شوفوا قد ايه حلو من هون. طبعا هون بيجي من هون لفة، وفي هون عناكش. الطرف الثاني بيكون المضغوط. So كتير عاجبني الشعر بطريقة مجنونة. فبدي تعطوني رأيكم بال look، وبدي اورجيكم look هلا مصطفى. فبدي مصطفى يتفضل. كورونا. هول الكاميرا، هول الكاميرا هون. Oh my god! شوفوا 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 حبيبي يا ناس، شوفوا شوفوا يلي مدوب قبل البنات، يلي ملوع. يلي لا شو بيقولوا؟ يلي ملوع كل الناس. هو ملوع بس يلي مخقق كل البنات. شوفوا شوفوا خلص. شوفوا ال details، اشرح لهم عن ال details. Okay هاتوا. طبعا عندكم القميص اول شيء، قميص baby blue، بعدين عندكم هاي البدلة الخطيرة. أيوة. اختياري. في العضلات مبينين هون. اول شيء شوفوا، طبعا مصطفى بيلبق له كل شيء، فانا بحب كل مرة هيك البس. طبعا انا مديره اعماله هون، طبعا هو مدير اعمالي بالشغل، انا مدير اعمالي باللبس. والله عن جد انا شفت اللي البس بجيب طبعاً صراحة مصطفى يعني تنسيقنا انا. بما انه هو بيلبق له كل شيء، فعندكم بس شوفوا لي هاي ال details، هاي جديدة انا ما عرفت فيها. هاي هاي هاي، شوفوا شوفوا، لف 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 لف، شوفوا شوفوا شوفوا. عشان حدا اذا بالعرس عمل هيك ولا هيك فيه. لا دغري وترجع تضب. خلينا نشوف اول شيء. Okay، اول شيء خلصت مصطفى. طبعا مصطفى يعني بس ما شاف البوط. شوفوا ال shoes، OMG. لازم تلاقي لي عروس من سناب نانا. يلا bye. cancel الفكرة يا جماعة، sorry هذا بالغلط دخل. تفضلي princess لين. يلا. رح تطلعي هلا بال look، ماشي؟ شوفوا لي الجمال. Okay wait، لا stop stop، بدي اطلع برا لازم. لا. تفضلي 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 تفضلي. تم تا تم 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 تم. لا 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 لا، موت العروس صح. Okay، شوفوا لي الجمال واحلى شيء بالعالم. وقد ايه اشرحي لهم على ال details يلا. Okay، اول شيء الفستان عندكم هون شوية كريستالات، هدول صراحة اضافه مميزة للفستان. فستان silver من ضمن ال dress code اللي اختارته نارين. فشوف الفستان شوي بيشبه فستان اذا لاحظتوا. تعالي. تعالي. اليوم طالعين كثير كثير بيشبهوا بعض، شعر شوي وفستان. Oh my god. عن جد oh my god. طالعين twins. شوفوا لي الجمال. والله twins، اكثر من twins. لا ال material، انتم شايفين ال material؟ Yeah okay، ف شعراتي كوكينا. رافعة شعراتها بطريقة special. سويت غير ثلاث ارباع. طبعا الطقم الربع. لابسته الي. هذا لا. الحلقة اللي لابسته الي. لا حبيبتي، هذا الحلقة جبته الي، ما دخلني. ما قدر. هاي للانا، هاي للانا، هي اجتني هدية بعيد ميلادي. هذا هدول ما هي الي؟ لا اقسم بالله جتني نفسها. والله العظيم. هي بعيد ميلادي، تذكري لك اجتني عيد ميلادي نفسه بالضبط. هلا بورجيك صورتها والله. ان شاء الله شهر بنكتشف اشياء جديدة معكم. هي هدية بعيد ميلادي، هاي جديدة وهدول جداد والحلقات جداد. طبعا رفعنا شعرنا ليش؟ لانه المكان out. وصلنا عند كلمة فا، فا رفعنا شعرنا لانه خايفين شوي يكون الجو شوب، بس كثير كثير متحمسين. اول شيء بدنا نقول لنارين الف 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 مبروك يا احلى عروس، وكلنا عم نستنى هاليوم لحتى نشوف نارين بالابيض. انتوا تخيلوا بس معي، نحن تخيل رح نجي كيف شفناها. so ما شاء الله، الله يحميها، متاكدة رح تكون كثير كثير حلوة. بس هذا هو ال outfit لليوم. بدي تعطوني رايكم، وعادي بكل صراحة يعني انا ما بزعل، بس انا هيك شوي جامدوني. ف بس شوفوا بس okay that's it. شو فيني احكي كمان؟ جينا طبعا اخذنا جنب المكان بفندق مشان نقعد لبكرة، لانه كثير صعب علينا، كان الطريق ساعتين. so مشان ما نرجع هلا رح نكون تعبانين اصلا. بالليل بدنا نعمل لكم فعالية نودلز انا ولين، فبدي اياكم تكونوا كثير جاهزين، كثير متحمسين. وبس تعالوا اورجيكم ماذا يوجد في شنطتي بالفريمات الجاية.